أهلا، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. طبخ لنا اليوم من ألذ الأطباق وأسهلها، نكهة العسل والبرتقال. بالضبط زي ما سمعتوا، لا تستغربوا، الطعم بيطلع روعة وتحفة. تقدم مع رز شعرية لسان العصفور، لأنه كل إشي له أصول. ما تحاولوا تعملوا رز أبيض أبدا، لأنه مش حيطلع زاكي معها. ويلا على الوصفة. بعد ما نغسل الدجاج بنحط عليه فنجان من العسل وعصير حبتين برتقال، وبخلطه منيح، ويفضل أخليهم طول الليل بالثلاجة. وبعدين راح أشوحهم بشوية زيت وزبدة لحتى ياخدوا لون أبيض. راح أضيف نص كوب من هذا الصوص للدجاج كمان شوي، مش هلأ. وبكون فارمة بصل أخضر وكرفس وكمان كراث، حاولوا يكون موجود بالوصفة. وكمان بلزمني جزر وتوم مهروس. هاي كل المكونات اللي بتعطي النكهة المميزة للأكلة. فحأضيفهم للدجاج بعد ما أخذ لون، وراح أقلبهم شوي مع بعض. بضيف ملح وفلفل أسود وبغمرهم مي مغلية، وبس يغلوا بشيل الرغوة وبسكر عليهم على نار هادية، وبعير لهم نص ساعة لحتى أضيف الصوص. وبهذا الوقت اللي أنا بستنى فيه راح أحضر الرز. للي ما بيعرف شعرية لسان العصفور، هاي هي اللي بنعملها شوربة بالعادة. بالبداية راح أحمرها بالزيت لحتى تاخذ لون ذهبي، وضروري تضلكم تحركوا حتى كلها تتحمر بنفس الوقت وتاخذ اللون اللي بدنا إياه، وهذا اللون المطلوب اللي شايفينه. وعشان إحنا مش حناكل الشعرية فلازم نعطيها طعم زاكي. راح أحط عليها بعض الإضافات. راح أزود عليها حبة من البندورة المفرومة، وحبة من الفلفل الرومي، ملعقة من الصلصة، وملح وفلفل أسود. راح أحركهم مع بعض وراح أضيف فوقهم مي مغلية. بالنسبة لكمية المي، راح تكون أكثر من كمية المي اللي بنضيفها لما نعمل رز أبيض. وبس تغلى راح أوطي تحتها، ضروري كل شوي تحركه لحتى ما يمسك بالطنجرة. وبأكد عليكم لا تخلوه يستوي لحاله زي الرز. بعد ما مرت نص ساعة على الدجاج، راح أضيف مغرفة من صوص البرتقال والعسل اللي نقعنا فيه الدجاج، وراح أخليه يكمل سوا. في آخر 10 دقايق راح أذوب ملعقة نشا مع نص كوب مي، وراح أحركهم منيح وأضيفهم على الدجاج لحتى يغلوا مع بعض 10 دقايق، وبطفي النار تحتهم. وخلاص هيك وصفتنا خلصت. لازم تتجرؤوا تعملوا هيك أكلات، قد ما أحكي لكم منها زاكية. طبعا هي زاكية شكلا وطعما، ولو جربتوها خبروني رأيكم كالعادة. وقبل ما أنهي معكم، يا ريت تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب، ولو مش مفعلين زر الجرس تكبس عليه لحتى يوصلكم كل فيديو بننزله على طول. وهلأ راح أحكي لكم مع السلامة.